السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث الثقة ومن قناة أثاث الثقة. كما وعدناكم خوتي، أثاث الثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا اليوم جبنا لكم يعني هاد la vidéo راح نديرو لكم اليوم خوتنا مخصص les armoires. خوتي جبنا لكم les armoires يعني en bois rouge و en bois hêtre ثاني en même temps خوتنا، ورانا لنا غير باش نرديكم خوتي. وكما يقول لك يعني عند اثاث الثقة طلبوا ما تشاءوا راح يوفروا لكم. خوتنا اللي كانوا يحوسوا على les armoires، رانا جبنا لكم les armoires بزاف شابين خوتنا وكاع les mesures. Bon، كيما هذه فيها 1 متر 20 خوتي، عندك هذه فيها 1.70 وهذيك فيها 2 متر وهذه 1.60 خوتنا. واش راكم حابين نزيدو نوفركم خوتي؟ يعني رانا لهنا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة خوتنا، وراح نوعدوكم ان شاء الله باللي راكم رايحين ومازال اكثر واكثر واكثر خوتي، وهذا من فضل الله عز وجل. وكما يقول لك خوتنا يعني احنا رانا لهنايا وراح ن proposer لكم هاد les armoires خوتي. بسم الله، كيما راكم تشوفوا فيها خوتي في ال blanc، هذه en bois rouge خوتي، حاجة شابه ما شاء الله. فيها deux portes، métrage تاعها 1 متر 20، درنا لها les lames fumées، le haut تاعها خوتي خدمناه بزاف شباب، يتمتع وليدك سوا بنتك. Finition ما نحكي لكمش خوتنا، يعني حاجة ما شاء الله très très bien finie خوتنا. كيما كنتو ضربتو فيها لمحه على من الخارج خوتنا، دوك ندخلو للداخل خوتي. بسم الله، عندكم فيها étagère خوتنا، تفضلوا معنا، plus la tringle. والحاجة يعني اللي درناها تحتها caisson plus tiroir خوتي، هاو يعني bien fini وحاجه ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا خوتنا، نروحوا للجهة اليمنى خوتنا اللي درنا لكم فيها quatre étagères plus 5 دفات، يعني ما شاء الله خوتي تلفت خيرك يا ربي. هذه نروحوا دوكا خوتنا حطوا direct le bas تاعها، خدمناها مرفوده على القاعة خوتنا، والرايه تاعها خوتي يعني ما فيهاش الحس كيما راكم تشوفوا، يعني حاجة ما شاء الله خوتي. دوكا نروحوا هذه ال métrage تاعها خوتنا 1 متر 20، نروحوا لل 1.70. السعر تاعها عفوا سمحوا لي، السعر تاعها هو 3,900,000، سومه هبال خوتنا وقوه و prix raisonnable خوتي. وعند اثاث ثقة راح تلقاو صحة و finition خوتنا. زيدوا تفضلوا معنا، هذه ال métrage تاعها فيها 1.70 متر كيما وعدناكم. Finition ما نحكي لكمش والصحة ما نحكي لكمش، en bois rouge كيف كيف خاوتنا. وكما يقول لك يعني احنا رانا لهنا في الخدمة غير باش نرديكم خاوتنا، وهذا من فضل الله عز وجل. وما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr. نروحوا le haut تاعها خاوتي، le haut تاعها اللي خدمناه بزاف شباب، يعني تحفة ما شاء الله. Finition toujours finition خاوتنا، درنا لها deux portes خاوتي. هاد الجهة درنا لها miroir كيما راكم تشوفوا خوتنا، ودرنا لها trois lames fumées خوتي. نقول le bas تاعها خوتنا، يعني bien fini ما شاء الله. هذا الشكل الخارجي تاعها خوتنا، ان شاء الله يكون عجبكم كما عجبنا. وكما يقول لك احنا راح نزيدو لكم حاجة واحدة اخرى اللي درنا لها les poignées تاعها secret خوتي اللي ما يبانولكش. ندخلوا لداخل خوتي، بسم الله. درنا لها étagère plus la tringle، ولتحت خوتنا زدنا لها caisson هاوليك يرفد ما شاء الله. هذه جيت تعلق خاوتنا، وهذا ال côté فيه les étagères خاوتي، فيه quatre étagères حاب يقول 5 دفات، يعني ترفد ما شاء الله خيرك يا ربي. Finition داخل خاوتنا يعني en bois rouge، راكم تشوفوا راكم تلاحظوا في la finition تاعها خاوتنا، يعني la finition تاعها ما شاء الله. هذه خاوتي ال métrage تاعها 270 1.70، والسعر تاعها اللي بزاف هايل، اللي بزاف لطيف خاوتنا، 4 ملايين و500 فقط. وراه نزيدو نساعدوكم خاوتنا، رانا في الخدمة ماشي مشكل. اثاث الثقة ترحب بزبائنها الكرام خاوتنا، وحنا رانا لهنا خاوتي وماشي مشكل كاع. ونزيدو نروحو للموديل اللي فيه 2 مترات خاوتنا، 2 متر، اللي خرج بزاف شباب ما شاء الله. عندك فيه 3 portes coulissantes، عندنا ال milieu تاعها miroir، وتحت خدمنا لكم panneau خاوتنا. وال côté هذا خاوتنا درنا لكم 3 lampes fumées. ونروحوا الجهة اليمنى خاوتنا كيما راكم تشوفوا، le haut تاعها يخرج بزاف شباب. le bas تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا مرفود على القاعة. هذا الشكل الخارجي تاعها، ان شاء الله يكون عجبكم كيما عجبنا حنا خاوتنا. راح ندخلوا لداخل بسم الله. الجهة اليمنى عندك فيها quatre étagères plus 5 دفات. finition داخل خاوتنا، ما نحكي لكمش finition داخل خاوتي كيما راكم تشوفوا، يعني ما شاء الله. اللوغو تاعها خاوتنا multiplis كيما راكم تشوفوا، multiplis ال panneau تاعها خاوتي. نروحوا لل milieu خاوتي، ال milieu فيه la traîne plus caisson تحتها كالعادة. زيدو خاوتنا الجهة اليسرى خاوتي، واش كاين على اليمين كاين على اليسار، وهاد l'armoire راح ترفد لك خاوتنا، يعني ما شاء الله، واللي يعني كيما يقول لك سؤال الحق كاع ترفدهم لك خاوتي. ورانا لنا في الخدمة، ما عليك غير تتصل و les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا. السعر تاع هاد l'armoire خاوتي 5 ملايين و500، ال métrage تاعها 2 متر خاوتنا. ما عليكم غير تتصلوا، وكما يقول لك les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا. نروحوا للان. تفكرت خاوتي عندكم واحد الملاحظة، وفيهم les couleurs، عندك فيهم في ال noir وفيهم في ال marron وفيهم في ال blanc خاوتنا. راح نروحوا الموديل في ال hêtre خاوتي كما راكم تشوفوا، finition في ال hêtre يعني حاجة ما شاء الله و très très bien fini خاوتنا. وكما يقول لك يعني finition و sculptage كما راكم تشوفوا. le haut تاعها بزاف شباب، تحفة ما شاء الله خاوتنا. فيها deux portes coulissantes، métrage تاعها 160 متر، الراية تاعها خاوتنا يعني ما شاء الله. نرابطو le bas تاعها خاوتي كيما راكم تشوفوا، يعني اللي تخرج très très bien fini خاوتنا، مرفوده على القاعة. راح ندخلوا لداخل خاوتنا بسم الله. فيها la traîne plus étagères خاوتي، وفي الوسط ماشي مقسومة كيما راكم تشوفوا، يعني من نطل منيه. ال panneau تاعها خاوتي multiplis باينة plus de hêtre خاوتنا. فيها caisson multiplis لداخل خاوتي، les couleurs importation. هذه الجهة اليسرى خاوتنا. نروحو للجهة اليمنى. اثاث الثقة صحة و finition خاوتي، صدقوني غير صحة و finition. نشكر زبائننا الكرام كاع اللي جاونا الحانوت. 1 2 3 4 5 دفات خاوتي. والسعر تاعها خاوتي المعقول raisonnable كيما يقول لك، مليح بزاف واللي راح يساعدكم كامل ان شاء الله باذن الله خاوتنا. السعر تاعها 6 ملايين و500، 6 ملايين و500 خاوتي. وفي كاين les lits تاعها خاوتنا اللي يخرج متناسق معها، يعني ما شاء الله كيما راكم تشوفوا في ال hêtre كيف كيف 90 على 190 خاوتنا. هذا grand dossier وهذا petit dossier تاعو خاوتي. السعر تاع les lits هذايا ايوا سي. 2,200,000 خاوتنا، نساعدوكم. اثاث ثقة تساعدكم خاوتي، ارواحوا نساعدوكم خاوتنا. ما تنساش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا، و partagez ال maximum، وحنا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة خاوتنا. سلام، يوم سعيد.